الو، كيفك؟ لك عمار، جبت هذا الفضائي. لك ايه ايه هم جبته والله العظيم. لك صار عندي بالبيت. ايه بربك لا تطول، يلا تعال باي. لا تخاف لا تخاف، والله العظيم بصيت عليه من برا. لا هذا شو حقيقي ما حقيقي؟ شو شو حقيقي؟ هيك تمثال بس انه الصنم كثير حلو. لك يا نور والله مبين حقيقي كثير. ايه ايه على فكرة بتعرف قد ايه صار لي مصاري؟ بتعرف انت صار لي شي شهرين. ايه صح. ايه بده كثير وثقيل، جرب شيء. والله ثقيل، بيطلع 140 كيلو صح؟ كيف؟ بس شو بدك تسوي فيه هيك بس؟ لا عندي في حدا قال لي يمثل فيه. بدك تمثل فيه يعني؟ حلو حلو برافو عليك. والله بفزع. تعال عندك. يلا. لك اعملها سادة تمام؟ ترى والله قوي كثير. كيف وين؟ تعال تعال نشيله تحت، اقسم بالله هذا بيضحك. اوف هو ثقيل، كيف وقع التمثال؟ تعال شيل معي تعال. شموسي وقعتني؟ هلا هاي بدها توقع تمثال وزنه 42 كيلو؟ قوم انت جلسه. وليه ما قتلوه؟ كثير ثقيل. كثير ثقيل. شو هاد؟ جلدي. بس جلد جلد نظامي ها؟ جلد نظامي جلد نظامي. حتى في ليك في شيء ايدين. ايه مثل ايدين. كبرتني خير. يلا نور خلينا نشرب قهوة. ليه؟ نور؟ بسم الله في حدا ضحك. ايه بس ليش انه شغل مش هذا اللي هيك شكله؟ انا بعثوا لي تطبيق لإله. طيب فيك تحركه يعني؟ لا لا ما بعرف. بيتحرك. نور خليك معي. استنى استنى رح اشوف شو طلعته. يا نور يلا يا نور بلبخ لك هون. والله بيخوف كثير. مين؟ نور؟ كيف؟ يا رب ما عندي شيء. لا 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 لا. بحياة ربك ما عندي شيء. والله لا لا، يمكن تشيله. ليك انا رايح. لا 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 خليني. شو خليني؟ شبكة زي خليني، ما في شيء. معقول انه بيلحق الضوء؟ لو شو بيلحق الضوء؟ اسمع اسمع شوي، رح اشغل الفلاش، اذا اجى لعنا معناتها بيلحق الضوء. ما بسم الله الرحمن الرحيم. ليش وقف وقف وقف؟ نور هذا التمثال اللي جايبه بيشتغل على الضوء كثير كبير. الضوء بيشتغل لهيك اقسم بالله بدي اجيبه. رح ليك تفرج. ليه؟ ليه يا نور؟ حلو. لك شو حلو؟ ليه؟ بفزع. طيب اذا كنت عم تسمعني هز براسك. بعد شوي هيك لحدي. معقول بيعمل شيء؟ ليك اني عم باخذ هيك بابا. يا اخي شو جاي؟ طب اعطينا شوي. يا الله والله حلو. جيبوا جيبوا لهون، جيبوا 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 لهون. والله حلو. لك ليك هون جا. طيب استنى استنى شوي، اعطيني اعطيني اعطيني. كثير بخوف هو. لا لا تخاف والله العظيم، هو بس على بس عجبني انا. هيك تقول حاطين شيء بقلبه. أنا سمعان إنه عم يعملوا رجل هيك بشكل فضائي. إنه شو رجل قصدي فضائي بشكل إنسان، بس إنه عنده مخ وعنده يعني بفكر أنا وبيعرف يعني. يمكن ما بعرف. مستحيل إذا على الضوء يتحرك بس. على الضوء يتحرك والله العظيم. بوسني حبيبي، بوسني بوسني بوسني. تعال تعال. بوسني.